من أحسنت بهم الظن، ولكن وللأسف لم يكونوا عند حسن ظني، وطلعوا مو شخوت الإمام حسب لهم، وأنا من الظهر وسهام أصد لهم. طلعوا يا يهوذا يهوذا شوي طلع عليك، وطلع ذاك الحكي المملوح موش لهم، أضم لهم حكي ويطلع بقد أضعاف وأضمه وينكشف في النوب أضم لهم. طلعت مخاوي شلة للحياة يا أخوان، والأعوج ذيلها طلعت تعود لهم. أضم لهم حكي ويطلع بقد أضعاف وأضمه وينكشف في النوب أضم لهم. طلعت مخاوي شلة للحياة يا أخوان، والأعوج ذيلها طلعت تعود لهم. متعين الوقت والله متعين الوقت، شي ما نصف وياي، عوجنانا العدل والعوج عدلهم، وعلي جروا نفس من جنح لاح القاع، وما جروا لشف من صوت صاحلهم. كانهم كيفوا من يوم طحت بضيج، وكانهم ما رضوا من يوم قمت لهم. انا ما ردت اسولف عنهم يكبرون، ولا انا ما ردت اسولف عنهم. وطلعوا مو شخوت الإمام حسب لهم، وانا من الظهر وسهام اصد لهم. طلعوا يا يهوذا شوي طلع عليك، وطلع ذاك الحكي المملوح موش لهم، اضم لهم حكي ويطلع بقد اضعاف واضمه وينكشف في النوب اضم لهم. طلعت مخاوي شله للحياة يا اخوان، والاعوج ذيلها طلعت تعود لهم. عمت عين الوقت شي ما نصف وياي، عوجنانا العدل والعوج عدلهم، وعلي جروا نفس من جنح لاح القاع، وما جروا لشف من صوت صاحلهم. كانهم كيفوا من يوم طحت بضيج، وكانهم ما رضوا من يوم قمت لهم. انا ما ردت اسولف عنهم يكبرون ولا محتاجهم، بس ردت اقول لهم احمد بي مرض بالجسم مو بالروح، وبالروح النظيفة ما يهم لهم. والسلام عليكم.